زول في الاول السلام عليكم بونجور كوم دابيتود كوم دابيتود على الاكtualité بوساكيد نهضر دي سوجي دي ديسكوسيون يقدر يضر لي دنوال في اللسن كوم دابيتود هذه لا فيديو هاكي دونك تزرت لايكي ما تابوني من لاشين لا بروميير شوز ادريني سي ايفيدامون نهضر في الماتشوز كامي ادنو غلف يعني طارون ديال الكلوب سيتادير لا غراف اني خدم لي جوار بيسكو اونطرينينا لا بروميير سيونس الصباح ابا يفقد اكنسيد اني غير لي زانفو يديفاني لي سيتي اضخم من سيونس تاع مديت نعاود خدمنا راه دونك يفقد لاباج الكلوب فانونسيد بلي لي جوار دونطرينين تاع مديت دونك يبون اكسبتي دونطرينين تاع مديت ابا لا يوصل لا فوتو تخدم بوليميك مليح سور لي ريزو سوسيو لا فوتو ني بارطاجين سور ستاتيو سون فيسبوك سور لا باج سون فيسبوك عندها الغاشي لي سيبورتر فقط قالناك سي اون فياي فوتو لا فوتو كي تقديم تل 4 مارس فوالا يا اون فياي فوتو كي بروف بلي ماشي لونطرينمون ني بوساكيني ماشي لونطرينمون ني قضلي سي اون فياي فوتو بار لا بوليميك الكذاب سكي ديفان نوت مونسونج اي تو دونك لي جوار خمن قرايب اونطرينينا راه بون ايني ديفون سي كو لي جوار نورمالمون لي سورس جورناليستيك إقلان لي سورس نلغاشي إقلان لاكود لي جوار أمام لي جوار اونطرينين غلي مي اونطرينين لي ستاد اونطرينين ديال لا صال سبور أكود لي كيني دونك خدمن اون سيونس دو ريكوبيراسيون دو ديكراساج لاكود لي كيني لاكود لي ميدسان يخدمن لي سيونس كيني دو بريباراسيون يخدمن لا سيونس ني اونطرينين لي برومي نوفمبر ابرا كاين شي توالي بلي سي مالادرواتمون في بار لا كومونيكاسيون لا جي اس كا يكومونيكي يخمني فوتوني فالي كيري ان ستاتو دوك شغل كيني سيتي بريفو ياك لو كان تغال الصح على باز تغرض على باز ايمي ميكفدو بروبليم ايمي سي لين سيونس دونطرينمون صباح اوني داكور تلين سيونس دونطرينمون صباح وتخدمنا لي جوار تي كومونيك ديريير تجدروك الوقت ويا ذوين l'information وتديفورمي نغاس اسفكني نوت ديمونسيون اطر ما نوري l'information لو ستاتيو كي لي بارطاجي ثمديث ابري ميم يدفع لا فيديو ندفع في 6 بارطاجي ان فيديو كاع في 6 فوالا الانفورماسيون تفاضل في 7 دوك وليت الانفورماسيون ساعه سنه ثلاثه سي بوكو طرو بزاف دونك اكن تضرا ليفينموني تو كومونيك ستي بون ستي موفيز جوست تو كومونيك ديريير باسكو ديجا قالك سنغال 50% الدود 50% اللي ديال ديفان لو سيبورتور رسينا يغار اونطرينينا لا وصافي سكي ديفن فلانا صافي دونك سي ان كوم مالا دروا ضم قران فيانتيك اون نوفيل فوا لا كومونيكاسيون ils vont l'assumer après c'est pas un truc qui est voilà net كان بلي c'est juste إما خمن لكم مالا الدروا قد فانت لي زيدي قد فانت ثاقي دي فان واقي سيني لاقي فوالا 4 مارس هادي والي توت سكوريتي كلشي تعاس توت لي ديكلاراسيون تعاسنت اي سون موني سوار ذاكي علاش تاقين توالي تنزرات سي با نوفو سون لا جيسكا ساكيني لي جوار دوغالنا لا بريباراسيون بيسكي الماتشوسكا كونتر ليكيب غيليزان دوغالنا لي زونطرينمون الماتشوسكا فوالا خمي ماران كينو ثلا راك قاري وزريغ بلا خمن لا غارافا كي لي جوار و ذي حقنسن نيرسي ديفالي ودي داودا ذي حقنسن ادخمن لا غاراف باسكو ils ont eu des promesses بلي سوا خلصني لو روتور انسن ذي لا زومبي يوني موغري دو فريد نيك يعني كنت هضر ورا في لي جوار نون بيي ناسي من مستبع ولا شن يعني واحد دو موين انا شنو نهضر راه فلاس شنك جوار بي نظرت فلاس مو ديسمبر مي يكوني لا غدني لا ني الوقتيس نظرت في لي جوار نون بيي نظرت فلاس نظرت بي سون با بيي مي نظرت في الكونتكست بلي سون با بيي مي تو لي كلوب لي سون با بيي يونيكمون 4 نا 5 كلوب اكس عانا كي ما السالاريال ميم ثم قر يلا جار نزرات نثني دايغار من نزرات بلي بوكو د كلوب سوفر ايكونوميكمون سورتو لا جي اس سوفر ايكونوميكمون و شغل كاين زرات ولا شواتي دي ماشي دير حاجه كي ديفانا كي قابرين وهم من زرات باسكو نهضر فلاش شحال يبردان دونك لي جوار ثورا
بيسك صوض نخمن ديجا اون مناس نخمن لا غريف نشفيها نهضر فلاس نخمم دي فيديو نخمن لا مناس هذا نخمن لا غريف وتخدمنا لها ابا ثورا خدمت دونك ما خدمت فوحان مو تخدمنا لها الحق نسير دروا دونك ثورا ند لا balle tient du côté de la direction c'est à elle de gérer c'est à elle de trouver des solutions باش لي جوار هذا وين يدير من الانسان باش لي جوار خاطرك ما خلص لي جوار ديجا وتوا خلصنا دوبي شحال ويجي تاكند سون طان دمويا المايو يناديون مي خسران دو ماتش اختارنا لي ماتش ازا ميسي تاع 500 مليار 500 مليون دولار تاع يتسراتي لي بينالتي يستغلي البارسا لا ليغ دي شامبيون مي صافي سنين غير تتوض 500 مليون شو تسيت مسخره كي صافي جواري الا قال هذه ما يخسر هذه يمد سي با كاج كارواياب مي سي با بوسيبل تخمم سي با بوسيبل لا كونسين اباري جو بونس كو مالي جوار كاع خلصون وماذا وين شط هذا وين شويه هذا وين لي بري من سن هذا وين 3 5 4 سالير جو بونس دوبلين الانتنسيتي هذا رنون باسكو لا فولونتي سي نت رنون دونك يفو تروفي اون سوليسيون نتر لا بال تاع دو كوتي لا ديريكسيون باغيني يظل لي شامبيونات الجزائر سي ار بي غلي هذه البياج نتا تلمسان اكس غلين سي ار بي ديال البياج ناس dernière minute d'égaliser Tlemcen c'est encore 2 points perdus et l'équipe de CRB c'est encore là le match شوهمني l'équipe de Tlemcen à la dernière seconde un seul balle ولا شو قلان CRB حقرا Tlemcen ils ont refusé de jouer à partir de la 70e minute et ils ont été piégés par l'équipe de Tlemcen ils marquent le but égalisateur ils sortent 2 points et l'équipe de CRB c'est l'équipe nationale الجزائر تلعب contre l'équipe de Botswana c'est le dernier match de poule là كل شيء كفار الجزائر تاع premier y a rien voilà y a rien de spécial c'est un match tout à fait de prestige كي وبالك l'unique chose يقلان تتفاوض هذا الماتش كيني سي بيان سور le Slimani Gzmana دي باتي le record تصفوت c'est tout sinon il y a un autre sujet هذا ضرا في لاس après le match كيني لا جاسك contre غيليزان هذا نظر في السنه كي سي لي زيليكسيون لافاف مي ماشي كان لي زيليكسيون لافاف سي بالماضي لافونير بالماضي كي سا بارل بوكو سور لافونير الانسان يروح ما يروح زتشي هذه قيمه زعما تو دونك هذا نظر في الناس مرض يعوض الوقت نس استوى لدن غالف بروبليم كاينين بالماضي جو بونس شويه بغا نادي يروح بالماضي هاك لا ريفوليسيوني ليكيب ناسيونال 30 سنه تبغى على التتر بضد دي موا يبوي كوب دافريك مش هستنى يبان واش كش ما تستنى لا كومبوزيسيون إذا كان لا جي اس كا ما نظر في لاس كونتر ليكيب كان غيزان سي فري كو لن بروبليم ديفيكاسيتي نظرت في لاس اللي هضرات في بولحياه بريسيزا في بولحياه ناض بلي بروبليم كاينين لي بسيكولوجيك il a pas confiance تمشي تستيري يمشي يخدم يبو فير دي زاتاكون موين ليغ 1 تماركين بلو فاسيلمون باسكو se concentrer sur une son faro une chef de se former l'Atlético Madrid normalement il est capable de faire sur Allegri capable de finir calmement capable de يستخدم هذه اللي رزنزات اللي بوات يسير سميتي دخل لي فرابني شامبيون الجزائر قصص الكوتات شم الغارديان واش شادي ما ضغطش مليحك نكون شامبيون امبريفيزيبل اتوضتك زعما مريح اباس طردق داخل ابري تطردق داكي بري كونتراتاك ماركانا ساكي شامبيون مش عارف il est pas rationnel championnat il est vraiment pas rationnel donc il a قتلي لا فينيسيون ابري الماتش كاين اسكو لافاني هذه روح سور هذه في لي زاتاكون ناس ناضي خدم بوكو دونترينور ميم سميك لا دوما داكي لافاني فيفيلود داكي دوما c'était des entraîneurs qui gardent toujours les mêmes joueurs même si ما يلو بروبليم d'inefficacité gardent toujours les mêmes joueurs je pense le match اللي le retour انا رايح اديو على الناس الماس خاطر كمشي دنا واش حالتي دينا انا كرايح يميكتي ذا كون فالت نوري ما نميتي داخل ليكيب تبان الفيد ما نظر دا في لابسونس رايح ابرا الماتش المولوديه ابرا نظر تاكتيكمون في اللاس دونك رايح جو بونس ديو على الماس لا ديفونس اسكو يستعفوا يا كروم جو بونس سي المومون دي يستعفوا كروم هذه يلعب ان اوت جوار بور لي زوت جوار خدمنا لو تورنوفر نسان كان بن شريف هذه دي après sur l'attaque le problème c'est l'attaque si c'est l'inefficacité la vanette يروح sur deux choix soit de garder les mêmes joueurs الناس في confiance voilà à eux de se racheter le match à gagner regarder Ben Saïh اللي كارتي حمران regarder بولحياه soit يروح vers اثني بوشي اثني توشي اثني قيمة على توش
اذا داير لا شونس نوان ترجم لا شونس نسن نولي كلودي نولي نزلا نولي فوالا نولي دوت جوار هذيك زمرنا هذا وين ممكن نسن. دونك سوا هذا يروح سور لا موتيفاسيون دي جون جوار كويدي لاندي بون كو سوا كلودينا نزلا اني ريغاردي الماتش هكي سوا هذا يروح سور لا لو مانتيان ليفيكتيف المانتيان لاطاك اسني حمرون بنسيح توجور كونفيونس زعما دونك سوا سا ديبون ميم كي نتولي لافاني ويتبدلنا لا خير ليفيكتيف كيما دي بدا لا جي اس كا جو بونس سميث بدا لا سيزون نخدم لي زافون ماتش كي لي زافون لي كومبوزيسيون اكس مانا دغلينت نتغلاصو جوار ناسين باسكو سيونو جوار كان يكتب ديال ليكيبينس دونك كاينو السلام عليك انا دايرنا غير طوبال داخل ليكيب جو نو بونس با تولي غير تيخدم شغل تولي مليح هذه مانتني ليكيب 11 كونتر سي اس سي مانتني باسكو ليكيب الضوار كو سوا تلماس اوقاسي 11 دونك بالك اوقاسي كون كان رايح على لا كونيس نوفا يا ان جوار ناسيناري بدني تلماس بوست بور بوست l'attaque t'y maintenir parce que les occasions lentes à trouver l'efficacité de marquer les buts donc c'est un orsan pour eux d'essayer de trouver les solutions arzat c'est les attaquants le jeu est tout خدمو كم question les occasions parler ما وجن لانه اذا الى 20 صار le match عندها نضرب لي ابار تحضر الماروك عندنا ظرف ارسي بركان تحضر الماروك vaut mieux تحضر الماروك 3 points tu reviens sur l'efficacité sur net ولا تحضر الماروك sur monta les صوب voilà نشفاو كمشي نروح استاد ماليان نظر في الماتش ني لامبورطونس الماتش ني ناد جو بونس ما نروح بركان غير لي زين امبورطون نربح دونك نكون دينا قيمه ديال هنا دونو على تزكيه بور بالك لو ماتش ما يعدد الماتش ما تيليفزي الماتش ادنو غال فلاس زيد نديفوزي سينو انا مي قالت الديبريف الماتش لا جي اس كي كونتر غير لي زين نكون دينا قيمه ديال هنا